بسم الله الرحمن الرحيم. هذه رسالة أتتني بعد برنامج تلفزيوني لي. أتتني تلك الرسالة وكان حبرها الدم. تقول: كنت أنا وأختي متفلتات، لا نعلم من هذه الدنيا إلا أننا كنا مفاتيح للشر مغاليق للخير، حتى كانت إحدانا ما تكتفي بذنوبها ومعاصيها، لا، وكانت أختي أشد مني. إذا رأت فتاة أخرى قالت لها: والله حواجبك حلوة، لكن لو نمست لكان شكلها أحسن ولأصبح منظرها أفضل. فكانت مفتاحة للشر. ما بقي بنت معنا في الكلية إلا وقد لعبت بعقلها. ولما نظرت إلى برنامجك في هذا اليوم علمت أن المسألة ليست سهلة. أثر المسألة ورانا حساب، ورانا عقاب، ومسؤولون عن كل شيء نفعله. وكان ينعم علينا نعما حتى نظن أننا من أحبابه. في يوم من الأيام وأنا وأختي خارجات سافرات، ما كان عندنا رقيب، كان عندنا ذكور في البيت، ما كان عندنا رجال. تقول: فبينما نحن نتسكع في شوارع المدينة وفي أسواقها، إذا بأختي تمسك ببطنها وبدأت بالأنين. اعتصر قلبي وذرفت دمعتي: ما بك؟ قالت: أحس بآلام في بطني. المهم، تقول: عدنا إلى البيت بسرعة، فأخذنا معنا والدي ثم ذهبنا إلى المستشفى. تقول: وبعد الفحوصات وبعد التحاليل نظن أن المسألة مسكن بسيط ثم تزول الآلام، فإذا بالآلام تشتد عليها، والله تبكي دموعها عيني. كانت تعتصر من الألم وقلبي الذي يعتصر وعيني هي التي تدمع. تقول: فإذا بالطبيب يأتي ويقول لأبي: أريدك بكلمة على انفراد. تقول: وأنا أرقب أبي من بعيد وهو واقف مع الطبيب يتكلم معه، فإذا بوجه أبي يتمعر ويتغير ويحمر وجهه، تتحرك يديه يخاطب الطبيب ويسأله ويأخذ ويعطي. فعاد لنا أبي قد ملأت الدموع عيناه حتى كانت تلمعان، اغرورقت عيناه بالدموع. حاول أن يكفف عبراته، فسألته: أبي ماذا قال لك؟ قال: لا شيء، مغص بسيط إن شاء الله، لكن لابد أن تستكمل الفحوصات، لابد أن تدخل المستشفى في هذه الليلة حتى يستكملون الفحوصات، والمسألة بسيطة يا بنتي. قالت: والله يا أبي إن في عينيك كلام وأسرار. يقول: لا شيء يا بنتي. المهم أدخلت البنت في المستشفى. تقول: ورجعت أنا وأبي بالسيارة، حاولت أن أرافق فمنعوني. ألححت على أبي وشددت عليه في المسألة حتى قال إن الطبيب يقول إنه مشتبه بسرطان عندها في المعدة. أبيت إلا أن أرافق معها، ورجعت من الصباح في اليوم التالي فجلست معها. والله إنها هي التي تتألم وألمي أشد. تقول: فلما كنت بجانبها ودموعها تذرف تعتصر ثم تنطوي على بطنها وتقول: ادعي لي الطبيب. تقول: فأسرعت ودمعاتي تنسكب على خدي، فلما جاء الطبيب وكلمته قالت: أحس بآلام شديدة، لا أستطيع أن أجلس بهذا الشكل، لابد أن تعطوني أي مسكن. قال لها: هذه الآلام عندنا لها مسكن، لكن هذه الأدوية لها مضاعفات. قالت: ما في مشكلة. قال: اسمعي مضاعفاتها قبل. قال: لها مضاعفات أنها تسبب تساقط في شعر الرأس وشعر الحواجب وكل شعرة في الجسد. قالت: لا، ما دامت على هذا الحال أتحمل. ثم غادر الطبيب الغرفة، فما لبثت أختي دقائق وهي تعتصر من الألم وتئن، فقالت: نادي لي الطبيب بسرعة. فجاء الطبيب. قالت: أعطوني هذا العلاج. قال: سيسقط شعرك. قالت: أعطونيه لو يسقط عيوني، والله لو يسقط عيوني أعطوني إياه، الألم هذا لابد أن يسكن، لا أستطيع أن أتحمله. وبدأ العلاج. ومرت الأيام، بدأ الشعر من جوانبه يتساقط بأمر من عزيز حكيم، حتى لم يبقى في رأسها شعرة.
صار شكلها مريع، صارت حالتها النفسية أشد من حالتها الماضية. أنظر إليها لا أتحمل، ثم أخرج وأبكي وأبكي حتى أهدأ ثم أعود إليها. ثم بدأت الحواجب تتساقط من أطرافها. كم كانت تنمصها، وسألت نفسي كم نمصنا وإياها الحواجب. ورسولنا عليه الصلاة والسلام يقول: لعن الله النامصة والمتنمصة، أي طرد من رحمته يوم تقف أمامه ماثلة يوم القيامة. رسولنا يرجو رحمة الله ولن يدخل الجنة إلا برحمة الله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. تقول: سألت نفسي كيف ندخل الجنة وقد تعرضنا بأنفسنا وبأيدينا أن نتعرض إلى لعنة الله عز وجل والطرد من رحمته، كيف نعبر الصراط؟ تقول: وأنا أنظر إلى حواجبها تارة، ثم أذهب إلى المرآة وأنظر إلى حواجبي. جاءتني حالة نفسية أظن أن الذي يحصل لها يحصل لي. كم رفعت يدي ألمس شعري، كم نظرت إلى حواجبي، علمت أن الله عظيم وأنه يمهل لكنه لا يحمل. فسقطت حواجبها، صار شكلها مخيف ومؤلم ومحزن في نفس الوقت. تقول: يا ليت الأمر بقي على ذلك. تقول: والله قد جاءتها حالة حار لها الأطباء، أصبح يدب في جسدها احمرار عجيب، ثم فجأة يزداد ذلك الاحمرار، ثم بعد أيام نصف الوجه أحمر كأنه محروق، حتى صارت تغطي وجهها، لكن ليس بطوعها، صارت تغطي وجهها حتى لا يبين ذلك التشوه الذي في النصف. وتذكرت كم أنعم الله علينا بتلك النعم وذلك الجمال، ثم نعصيه بنعمه. تقول: لكني أحملك المسؤولية أن تقول لكل من أظهرت زينتها أنها لو كانت بحال وقتي لغطت وجهها، ليس دينا ولكن رغبا عنها. وعلمت أن الله عز وجل لو أرادها أن تغطي وجهها رغما عنها لجعلها، لكنه متعنا بذلك الجمال حتى نشكره، ولكن قلبي الشاجن يا غربة التفكير في زمن تحطمه الفتن. الحق مر قوله ما أعذب العقبى، وإن العلم يشكو أهله وخصومه تشكو الوهن. العلم يشكو أهله وخصومه تشكو الوهن. دفنوا البصيرة والمهابة والمعزة في كفن. ناشدتها يا غربتي أوهكذا يجني الزمن. زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن. ناشدتها يا غربتي أوهكذا يجري الزمن. زمن تخطفني فلم يترك